ضعيفه. خرجت لقيت خويا واختي في الطوموبيل، ما قدرتش نهز فيهم الراس، حنيت راسي مشيت للحمام. هي الاولى. نمشي ما دخلتش بعتابي ديال الحبس لدارنا، مشيت للحمام لقيت صاكي ديال الحمام محطوط، مشيت للحمام غسلت، كنكب داك الماء سخون بحال رحمه الله، خاص كنغسل الماء بارد، كنحس بحال شي ثلجه كتطلق، نبكي نبكي وانا كنغسل، كنبكي وكنغسل وكنبكي. حيت دوك الحوايج كاملين رميتهم في الخلا، داو البلا والباس. دخلت لدارنا، وقفت في الباب، لقيت امي هزه غراف الماء ضربتني لوجهي طن باش تحيد الصدمه، دايرة ها، عرفتي عيني كيبحلوا لي، هذا كنرمش، دايرة ها، ضربتني بكاس الماء بارد لوجهي، كتقول لي صافي ما كاين والو، دخلي داركم، ما كاين والو. عنقتها، الوالد كان هارب من Normal، normal، normal. لقيت خواتاتي جاو سلموا عليا وداك الشيء، خويا تا هو مبسوط. المهم جلست، غلط غلط غلط، ما كاينش عليا نحطهم في ذاك الموقف. انا قالت لي الوالده، لقيتها كتبكي، كتسمى ضعيفة مسكينه ضعفت وديك الشيء. جلست وسمعت الهضره، الهضرة سمعتها، ها انا جلست من الحمام بحوايجي بسط طولاتي، انت يا بنتي انا خسرت عليك الفلوس وقريتك باش تدخلي للحباسات، انا خسرت عليك الفلوس يا بنتي، كان ناقصك شي حاجه؟ كندير غيرها ساكته حاني راسي ما هضرش. اختي كبيرة عطاتني حتى هي جوج كلمات. المهم مسكينه ما قدرتش تهضر. دخلت البيت، جات عندي مسكينه الوالده، جات عندي تما خواتاتي، جات عندي با، قالت لي صافي نساي، بحال ما كاين والو، بحال تولدتي من جديد. طب حاجة وحده، باش انا حياتي تعلقات بالسوشيال ميديا، هما كانوا عوالي عليا ان هادو ديال السوشيال ميديا نخرج. قلت له خرجي اللي بغيتيها، حنا نعطوك الشهرية ديالك، لا ما تقدنيش. وصافي خرجت انا من صغري وانا خارجه للغربه، قلت لها انا بغيت نمشي لتركيا، من تركيا غادي نرجع للبلاد فين كيعرفها فين. قطعوا لي ال billet، قالوا لي هذا، قالوا لي هذه الرغبة ديالك، قلت لهم متاكده، قلت لهم متاكده. قطعت ال billet، مشاو معايا خوتي حتى للمطار، بابا تيبكي وانا في سابق، و grâce à toi انا كندير الكيك و grâce à toi. الله يسهل عليك، سير الله يسهل عليك. Le mérite، tu le mérites. لا هذه صاحبتي بزاف، ما كتبانش وما عندهاش علاقة بالسوشيال ميديا وكتعاوني في الخفاء، grâce à elle انا شريت الله يجازيها بالخير. شريت هادشي، الله يرحم لك الوالدين. الله يجازيها بالخير. مشيت، شكرا، بقى فيا الحال والله العظيم، كتبقى فيا هاد البنت هادي عزيزه عليا بزاف. مشيت اختي، انا عاود لكم قصتي، انا عمري ما عاودت هادشي. مشاو معايا خوتي حتى المطار، بقات اختي كتبكي، بقات كتشوف، بقات كتقول لي رجعي رجعي بحالك، جلسي بحالك. قلت لها لا ما نقدرش، قلت صافي لا صافي، انا ما عندي ما نجلس هنايا، تحكوا عليا بزاف، حكوا عليا في المرة الاولى وخرجت ما حنوش فيا وداروا الاعتقال المرة الثانية. الطيارة كنت جالسة كنشوف، تنقول شوف نقدر نرجع نقدر ما نرجعش، خشيت العقده. انا غادا اتخيل انا غادا في الطوموبيله، ما بغيتش ندور في كازا، غادا ال train، غادا في الطوموبيل كندور وجهي ما بغيتش نشوف. وصلت لتركيا، وصلت اسطنبول، قلت ما نجلسش في اسطنبول، مشيت جلست في انطاليا، جلست في انطاليا، بقيت جالسه، مشيت خديت اوتيل على البحر، قعدت بحال الحمقى، انا ما بغيتش نشوف الطبيب، بقيت بحال الحمقى كنبقى نهضر بوحدي، بقيت كنصلي كنصلي كنقرا القران كنصلي، وكندخل السوشيال ميديا كنلقى هادوك اللي يدخلوني فرحانين وكيطبلوا وكيشطحوا وكيديروا فلوغات. وانا نهضر مع الوالده، قلت لها، قالت لي شنو درتي واش ترجعي؟ قلت لها ما نرجعش، قلت لها انا غادي نرجع السوشيال ميديا. قلت لي ولكن حدا راسك راه صافي ما الضربة جوج مرات. قلت لها راه ما بقاش عندها بنتي صحة، ما بقاش عندي، قلت لها قلبي كيبقى يضرني وهذا. قلت لها صافي رجعت السوشيال ميديا، كان عندي سي سبوت يعايرو شدو فيا وحتى واحد ما حس بك. بقيت جالسه، مشيت لدبي، دبي جيت هنايا وما داويتش راسي. في خبركم بانني كنت كنعس كنحس براسي بحال غنطيح، لقاش انا كنعطوني انا. المهم انا فاش دخلت الحبس نعست في الارض، نعست في الارض، ضربت الارض، نعست، كنت كنوسد حويجاتي صافي ما سليبات كنت كنديرو في حضره زيمه وكنعس في الارض لحقاش ما كانش. سير اللي كتبت داك ال commentaire، سير الله يلقالك. درت لها mute. ما فاش جيت ما كانوش البياصات بزاف، وكنت كنعس راسي على الطواليت وكنت كنوسد حويجاتي صافي ما ديك حويجاتي داكشي كنجمعهم وكنعس كندير فولاره باش، وهي باش مرضات لي رجلي كنت كنعس في الارض وكنت الباب كيدخل منه الريح. شي شهرين وانا كنعس في الارض، ومن بعد عاد عطاوني باياص حدا les toilettes فوق شي شويه، وكنت كنعش بالليل، كنبقى نصلي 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 وكنبقى نقرا القران. وتخيلي بان داك السيلون كله مظلام والفراش ديالي كان كيجي واحد البوله ديال الضوء، وحق الله العظيم كانت كتضرب عندي في الفراش ديالي باش كنت كنقرا القران. 12 الليل كان كلشي كان صافي كيطفيو الضوء، كيطفيو الضوء في داك السيلون كامل، الحبس كامل، وحق الله العلي العظيم وهذا الماء هذا كان كيجي واحد الضوء هكا كيجي هكا جوج خطيطات كانوا كيضربوا لي في القران، كنبقى جالسة تبقى نقرا نقرا نقرا، تختمت القران اربع المرات. واخيب احساس ملي كتكوني خارجه صافي. جلست صبرت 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 صبرت، الصبر اللي كنت كنصبر انا ما صبرت حتى شي وحده، وكنبقى جالسة حدا ال grillage، كندير واحد كندير كنفرش واحد الغطيوه صغيره، تنبقى جالسة حدا ال grillage وشاده في ال grillage، وقتاش نخرج. ما درت والو. وكيوصلني في التليفون السبان، كيسبوني، كيسبوا عائلتي، ما قادرش يدافعوا على راسهم. منين خرجت عرفتي بحال داك الوليد، بحال داك الطير اللي كتكوني ساده عليه وتيبغي يخرج. لبست حويجاتي ودرت فولارتي وبقيت جالسة كنتسنى 10 د الصباح حتى صونا التليفون وعاد عيطوا لي بسميتو، قال لي افراج. عرفتي واخا هكداك ما مستوعباش. Une fois كتحط رجليك برا الحبس بقيت كندير هكا بحال اللي شي وحده ما عرفت شنو، شهر في 4 شهور. وخرج السبان MHS. حبيبه ديالي، انا ما عندكمش هادشي باش تبكي، باش تشوفوا الصبر. وما مشيتش، قلت ما نمشيش الطبيب، انا غنداوي راسي براسي. بقيت كنداوي راسي براسي وكنقول يا ربي يا ربي، كنت بحال الحمقى، يا ربي خذ لي حقي. كنبقى نضرب بحال الحمقى، كنضرب بحال الحمقى، والسبان عليا وحتى واحد ما كيحس بيك. الحباسه لا، راه نوريك مالكي فينا هي، شتيها فينا هي، يلا سير في حالك. عرفتي كنبقى نضرب بحال الحمقى، يا ربي راه اللي اداوني ضاحكين، يا ربي اللي اداوني ناشطين، يا ربي خذ لي حقي، حسبي الله ونعم الوكيل. كنبقى نضرب راسي، نضرب راسي، نضرب. وصلت ليا حتى بقيت كنضرب يدي، يدي ضربتها، يدي كنت دايرة fond de teint دابا خطوط. واحد الوقيته وانا نقول رجعت، وانا بقيت كنشوف فيهم كيطيحوا واحد بواحد، طان طان طان، كيدخلوا الحباسات وكل واحد كياخذ حقه. عرفتي une fois شي واحد كيدخل الحبس وداك الاداني كتسمعي ديك بش كنطفى، بش كنطفى، بش كنطفى. عرفتي كان فيا واحد الحقد، واحد الغل. دابا وليت كنطفى، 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 لان ربي كبير وداويت راسي براسي. راه ما كنتش كنعس، راه كل 6 الصباح كنسمع ديك الدقات البوليس صاحبتي. كل 6 الصباح كنت غنتفروح، كنبقى نوض، كنحل الباب، كتحبت انا راه مازال في داك الوطيل اللي كنت فيه، كنت غنتسطى. ولكن الحمد لله ربي عطانا نعمه النسيان، نسيت وانا عايشه حياتي بخير. إيه، بس انا شوفي غادي نقول لك واحد الحاجه. دابا انا دابا سمعت لك وانت كتهضري وانا كنحلل بزاف ديال الحوايج بين السطور. شوفي الانسان عز وجل، الانسان الله عز وجل كيخلقه كيعطيه بعض العوامل ما كيعطيهاش لكل شيء. بحال دابا كاين واحد الناس، دابا الاسرة اللي ولدت انا فيها ماشي هي الاسرة اللي تولدتي انت فيها، ماشي هو اللي فيها خويا ميرو، ماشي سهام. انت دابا قلتي واحد النقطة مهمة جدا، الاسره. انت فاش خرجتي لقيتي ماماك، لقيتي باباك الله يخليه لك، خوتك، واخا نص عين، واخا بربع العين، واخا اللي كاين شي حاجة غتحتضنك. جي حاجة اخرى، كاينه واحد الحاجة اخرى، لا وكاينه واحد الحاجة اخرى، كاينه واحد الحاجة اخرى. قبل ما لقيتي الاسرة ديالك، فاش كنتي في هذاك المكان، انت من المحنة درتي منحه. اول منحه درتيها هي لجوءك الله عز وجل. هذه منحه كبيره. انه شوفي راه هذا هو الامتحان اللي كيمتحنوا الله للانسان. ملي كيكون بالشدة ما كيبقاش يسال السما علاش انا ومالي، لا، انت رضيتي. واحد الحاجة اختي. واحد الحاجة لحد الان، عطيت وعد فاش خرجت، قلت يا ربي كل رمضان نبقى نختم فيه القران، وهذه المرة السابعة راه حتى القران كنت كنختم فيه. انا عمرني ما نخلي القران في رمضان. انا قلت يا ربي كل رمضان نبقى نختم فيه القران، وانا عند الوعد ديالي. راه كنسالي ال live كنمشي نلبس ديك اللبسه ديالي، هذيك ديال الصلاة، وتنبقى نقرا القران. راه وصلت الحزب العاشر وكنبقى نقرا نقرا. وشوف عمركم دعوا على شي واحد، لا يعطيك ال cancer، لا يعطيك، لا، حسبي الله ونعم. اي والله. كافيه. اي والله. فاللي بغيت نقول لك انت الحمد لله انسان انا بالنسبة.